السالفة يبا؟ شنو؟ شو السالفة؟ شنو؟ ايش فيك قاعد هنا؟ ها؟ أسوق. شنو؟ أسوق. تعال تعال طلعني هنا، شو تسوي؟ أسوق. تثوق، بعد مو بتسوق، تثوق. أسوق. هالطول تبي تسوق. كل يوم يا جماعة الخير يطلع معي يسوي لي هالفيلم ذا، يبي يسوق. او انزلك البيت؟ قوم اقعد من هناك، قوم. أسوق. شو تسوق؟ قام اقعد من هناك، قام. اي والله يسوق، ما ادري منين تعلمت لنا الفيلم. من اللي علمك تسوق؟ من اللي قال لك تسوق؟ من اللي علمك تسوق؟ ها؟ انا؟ هلا حبيبي، هلا هلا، كيف الحال؟ الحمد لله زين. شلونكم؟ متابعك على فكرة. حبايبي انتم، حيا الله الجيران، طيبين؟ الحمد لله زين. هلا والله، هلا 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 هلا. خلاص حركات. من اللي لبسك النعال؟ انت مقلوب يا حبيبي، مقلوب. انا قايل لك 1000 مرة، ذي منا وذي منا. تبي تسوق السيارة وانت مو بعارف تلبس الشوز حقك؟ ها؟ تسوق، تعرف تسوق؟ يلا قول لي شلون تسوق؟ شلون يلا. ايوه. لا لا، استريح محلك، اعرف شلون بتسوق. خلاص بعد. شوف منك. وين بتوديني اذا جيت تسوق؟ توديني النخال؟ بعد. لا تستعجل، بيجيك يوم بتسوق وبصير انا اللي ما اسوق. انا بوديك العامر. بيجيك يوم انت اللي تسوق وانا اللي ما اسوق، وتوديني وتجيبني. لا تستعجل، لاحق يا ولدي، لاحق لاحق، لا تستعجل، لاحق لاحق على الكبر. إيه؟ نظارة؟ ابشر ابشر، عندي لك خوش نظارة يا دنيوي. يلا يلا خليك الحين انا لابسك. وخر وخر وخر، تبي نظارة ها؟ اي ما عليه ما عليه ما عليه، اليوم مشي الحال به وبكره نشوف لك نظارة ثانية، اوكي؟ ها؟ تكسرت. اي تكسرت، ما عليه، البس البس البس. وانت وين تقعد؟ منا. انت مسخن؟ في عقلك شيء اليوم؟ لا لا جد جد، في عقلك شيء اليوم؟ انت تقعد منه وانا اقعد منه، وانت اللي تسوق. ايوه. محاولات اقناع ها؟ استريح استريح استريح، انزلك البيت.